السلام عليكم احبائي، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة والسلام. مرحبا بكم في قناتي ساهل وبنين مع ساره. البنات اليوم جبت لكم مملحات بعجينه شنقول لكم خفيفة هشيشه وبحشوه جدا جدا بنينه، يا وتجي مفرمجه. شا غادي نقول لكم المملحات روعه. نخليكم مع الوصفة وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله، نقولوا بسم الله باش ربي يبارك لنا في الحاجة اللي نبغوا نخدموها. كما كتشوفوا هنا نحتاج كاس كبير تاع ماء دافئ، نحتاج ملعقة كبيرة تاع حليب جاف، يعني جفف البنات. لحظة واه لحظة، شوفي ما عندكش انتي حبيبتي لحظة، تقدري تعوضيها بكاس تاع حليب صايف، يعاود لي ديري تي الماء، ديري كاس حليب دافئ. شا غادي ندير؟ ملعقة صغيرة تاع سكر، ملعقة كبيرة تاع خميره فورية، ايوا خلطي حبيبتي بال fouet، خلطي غاية كيما راكي تشوفي هيا. من بعد غادي ندير حبه تاع بيض، من بعد ما نغسلها ونقول بسم الله. كيما راكم تشوفوا غالياتي، انا نبغي شيرات نقول لكم تذكروا اسم الله على الحاجة، اي حاجة تبغي تخدميها ذكري عليها اسم ربي سبحانه باش تجيك ساهله. كيما كتشوفي هنايا، هنا غادي ندير فرينه تدريجيا. قعدي ديري حبيبتي فرينه تدريجيا وغربليها، من احسن انتي ديري وتغربلي كيما راكي تشوفي هنا. ونبدا نخدم بال fouet، ومن بعديها غادي نقلع ال fouet ونستعين بيديا. هنا شا غادي ندير؟ شوية تاع ملح باينة ها هي باش la pâte تاعكم تجيكوش مالحة، خلاص راكم حرزوا تنشروا الملح. شيرات شكرا لاي وحده التحقت بالقناة، نقول لك مرحبا بك حبيبتي، اسعدني وجودك كثيرا. ما تنسيش غاليتي تشتركي فضلا وليس امرا، وتضغطي على الجرس باش يوصلك مني اي جديد، اي حاجة اختك ساره تحطها تلحقك باذن الرحمن. هنا شا غادي ندير؟ غادي هنا قلت لكم نقلع ال fouet ونستعين بيديا، وغادي نزيد ندير فرينه تدريجيا حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة وطريه نقدر نخدم بها. شوفوا هاد la pâte ما تجيش ناشفة، يعني ما تجيش يابسة، هاي حبيبتي جيك شغل قاصحة، تجي طرية. هنا كما كتشوفوا هدى راها تعاون فيا، غادي تزيدني شوية تاع فرينه. اي هدى راها وصلت لكم السلام وقالت لكم هي ديروا لماما like وخلوا لها les commentaires. على بالي الشيرات بلي راكم تحطوا لي تعليقات، مانيش نرجع لكم على تعليقاتكم، بصح والله غير نقراهم. اش غادي نقول لكم، ملي نوض وانايا واقفة حتى لي نطيح direct نرقد. ايا سمحوا لي البنات، ان شاء الله ندير نهار ونرجع لكم كاع تعليقاتكم. ودروك غادي نقول لكم شوفوا، نبغيكم، هذه تحياتي كاع ليكم، نبغيكم بزاف بزاف، ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا اعز الناس. ايا الشيرات هنا راني ندير في الفرينة ونهضر مع بنتي، نعلمها نقولها شا ديري شا ما ديريش، راكي عارفه حبيبتي. انا كما كتشوفوا نستعين بالزيت. شوفوا في هاد la pâte ما درتش انا الزيت مع الاول، parce que كاين la pâte مع الاول ديري par exemple في الفرينة ديري الزيت باش تبسيها، وكاين مع التالي. انا حتى مع التالي درت هكا قيس واحد 3 مغارف تاع زيت، ومن الاحسن ديروا مع تالي كيما هكا باش تعرفوا عليه، باش العجين ينقلع لكم بسهولة من يديكم. صايح باباتي هي صاي. هنا الشيرات كما كتشوفوا خلوها تخمر يضاعف الحجم تاعها، ونوريكم الحشو شافيه. هنا كما كتشوفوا عندي كروفات، عندي بصل مقطع شرائح، عندي تاني قطع صغيرة، عندي زيتون، عندي maïs، وعندي الجبن مبشور. نحتاج تاني التابل تاع الجبن، شوية تاع حرور. في مقلة غادي ندير شوية تاع زيت كما كتشوفي حبيبتي. هنا نديرو شوية تاع زيت، ايا ونقلو الضربة الاولى كما كتشوفوا. غادي ندير هنايا كنت باغي ندير كروفات، بعد قلت لا نقلب بصل باش يدخلها الطياب ويدبال غاية ياك الشيرات. ايا هنا كما كتشوفوا نعاود نزيد غير شوية تاع زيت وشوية تاع ملح. تشوفي حبيبتي هذه حتى تشوفوا الملح، دائما انا نقول لكم ديروه مع البصله باش البصله تاعكم تدبل بالخف وتنقلى غاية. هنا كما راكم تشوفوا نزيد هذيك الكمية تاع كروفات. غادي نقول لكم بالنسبة اللي ما عندهاش كروفات تقدر تعوضها بالصدر تاع الدجاج، تقدر تعوضها بالكفته هاي حبيبتي، يعني ب viande hachée. دبري راسك، تقدري تعوضيها بال thon تجيك شابه. شوفوا الشيء الوصفات كاع نبارطاجيهم معاكم. هنا شا درت ال maïs ودرت الزيتون مقطع ثاني قطع صغيرة شرائح، ايا ونقليهم غاية. شوفوا هاد المملحه روعه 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 في البنه. هنا درت الجبن، يعني عفوا تابل تاع الجبن. ما عندكش ما ديريش، ماشي مشروط، تقدري ديري الثوم مطحون وديري تاني شوية تاع حرور صاي، ما تزيدي ديري والو. كيما كتشوفوا غالياتي هنا خلي الحشو تاعنا يبرد ونولوا العجين صاي خمر غاية، نخرجوا له الهواء. ايا غادي هنا في ال plan de travail اللي نخدم فيه الشيرات ندير شوية تاع فرينه كما كتشوفوا هايا، ونحلها بالحلال كما راكم تشوفوا غالياتي. وبغيت نقول لكم شكرا. شوفوا كاين اخواتي يقولوا لي صار الوصفات تاوعك شابين وناجحين، راكي فرحتنا. نقول لكم والله هذا شرف ليا الشيرات، راكم تزعقوا. اودي اش غادي نقول لكم، نتوما تستاهلوا، وانا ماذا بيا كاع الوصفات نحطهم لكم. شوالا صبروا عليا البنات. شوالا اختكم شوية ثقيلة في ال partage والصاي، زعما باش نحط لكم كل يوم مانيش عارفه مالي، كنت ناخذ وقت هكا مع العائلة تاعي وكاع، على بالي بلي راني مقصرة معكم في الروتينات، في غادي نقول لكم في الوصفات، بصح نعوضكم باذن الرحمن. كيما شفتوا هنا غادي نقطعهم هكا دوائر بهذا الشكل، ساهلين ماهلين وحضروا، يعني ما يشدوش الوقت وصاي، ساهلين ماهلين. صاي كي تخدمي في صباحك عجنتي العجين تاعك الصباح خليتيه يخمر، اي حبيبتي دوري عليه عمري وغادي تقليه direct. صاي هاي كيما شفتوا الشيلات هنا نحلهم شوية باش نرققهم، نديرهم شغلاط بزاف. هاي خاطرش هادو غادي نقلوهم، ما غاديش ندخلوهم في الكوشة وتقولي تقليهم زعما تقيهم معمرين زيت وميدمين والو، تقولي كاع ما قليتيهمش. دوك تشوفوا حباباتي هنا نبدا نحل فيهم هكا كيما راكم تشوفوا. ايا كيما راكم تشوفوا الشيلات هنا الحشو خليته حتى برد تماما. هنا نجيب كيما راكم تشوفوا بالمغرف نعمر شوية كما كتشوفي حبيبتي. يا ودي غير ديريها شرا كي تقارعي يا ودي، خصوصا الا كان عندك كروفات يجي بنينه بنينه حدها، ماشي مشروط quantité كبيرة، غير شوية حبيباتي. هذا مكان ثاني كي ديريها قلت لك بالسطر تاع الدجاج، ديريها par exemple بالكفته، ديريها بالطون تجي شابه. هنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا الشيلات انا نبغي نعطيكم اقتراح، انا ماشي نجيب لك وصفه نقول لك كله ديريها كيما هاك ما تخرج لك شابه، لا نبغي نسهل عليك كلشي حبيبتي. صاي كلشي اللي نسهلة عليك. هنا كيما راكم تشوفوا ندير الجبن حاجة باينة باش تجي مفرمجه وتجي بنينه، حارق لها الفرماج حبيباتي. نعاود نقول اخوات لهم يسقسوني جبن شاني نستعمل موندور شيرات جبن ماشي تحضيره. هايا هنا تاني غادي ندير كيما راكم تشوفوا جبن مبشور. هايا البنات دخلتها هايا السينما، هايا الشيرات. والله غير نبغي نزعق معاكم حبيباتي، خاطر تكون طالعتني نبغي نضحك خطرات باش نعلق على فيديو. والله غير كاين اخواتي يحسوا بيا ربي يحفظهم. هنا كيما كتشوفوا هنايا شغل نبلعهم على شكل هكا طول. هاي حبيبتي كيما كتشوفي، هيا بلعيهم غاية كيما هاك، شغل تقرصيهم هاك باش من الحشوه مين تبغي تقليها ما تخرجلكش. صحيح حبيبتي كيما شفتوا. ان شاء الله دوك نحط لكم طاولة رمضان، وان شاء الله تاني شوفوا راني مصوره ولا غاني مصوره دوك واحد هكا. شوفوا غدوه نحط لكم، شوفوا تاني الحلويات الشيرات، دوك نحط لكم وصفات شابين اقتصادية في متناول الجميع وفي نفس الوقت بنينه بنينه بنينه. هاي شي دوك نحط لكم تاني الحلويات، بصح بارطاجوا لي الشيرات، هدعموني خلاص شارككم. ها مشاهدات كاع ما كاينش تبرادي باش تجيبي مشاهده 100 راكو. شوفوا البنات ربي يخلي الاخوات الوفيات اللي راهم يدعموا فيا، ربي يخليكم يعطيكم ما راكم تمني. اي الا كنتي تبغيني خلي لي شحال من commentaire، شحال من commentaire ان شاء الله ونرد عليك حبيبتي. انا شا غادي ندير هنايا، جبت شوية تاع حليب كما كتشوفي غالياتي هيا، وندير معاها البيض. درت هنايا تابل تاع الجبن باش هذيك البنه تاع البيض وكاع تروح ما نبغيهاش. درت معاها رشه تاع ملح، درت الحليب، ودرت حبه تاع بيض كما كتشوفي، تابل تاع الجبن. ديري شوية حرور الا بغيتي، دبري راسك غالياتي، دبري راسك. ما عندكش الجبن هذا التابل تاع الجبن، ديري شوية تاع توم هذاك المطحون يا خواتاتي فيه بنه شابه. هنا شا غادي ندير في طبسي واحد اخر la chapelure. هايا ديري la chapelure حبيبتي كما راكي تشوفي. هايا دوك تشوفي شا غادي نديرو، نحكمو الحبة بال pinceau هايا وغادي تمشي عليها هذاك الخليط. انا شواله تنغبني كي تحطيها كشغل اللي تمشي كاع عليها، كشغل كاع تغطيها باش تغطى لك ب la chapelure. صحيح حبيبتي باش كي تقليها تعطيك ديك القرمشه الشابة كيما شفتو هنايا. هنا غادي كاع نرمدهم في la chapelure. هاي حبيبتي ندير شعه من حبه معكم. من الاحسن هذيك شغل راكي ديريها وتقليها directe، كيما par exemple نتيا راكي دوك تخدمي وبنتك من هي تعاونك. صحيح حبيبتي ما تخليهاش تزيد تضاعف الحجم تاعها، لا كي ديريها تمتم قليها. ندير الزيت تاعي يسخن. على بالي بلي هضرت بزاف، هضرت بزاف الشيرات، بصح على بالي بلي خواتاتي يقولوا لي ساره كثري الهضرة، نبغوا هضرتك. ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا اعز الناس. نعاود نقول لكم الشيرات اللي تحقت بالقناة، نقول لكم مرحبا بك حبيبتي، والله غير فرحتيني. وما تنسايش حبيبتي تشتركي فضلا وليس امرا، وتضغطي على الجرس باش اي حاجة نحطها، اي حاجة تحطها اختك ساره توصلك باذن الرحمن. الشيرات اللي ماشي يوصلهم الاشعار يلغوا الاشتراك، يعاودوا يشتركوا ويفعلوا الجرس. صاي حبيباتي، هي صاي كما كنتوا تشوفوا الشيرات هنا من بعد ما الزيت خليتها طبخ غاية، هي ندير دوك الحبات خليهم يقلوا على غردهم، نقصي شوية النار وخليهم يقلوا. هاي باش العجين دوك غير العجين يطيب وصاي دوك تجي خاوية، دوك تشوفوها راهم بداو ينتفخوا ما شاء الله. تجي فيهم ديك القرميشه، شا غادي نقول لك، وحدها وحدها البنه عالمية. هادي ديريها ضياف راهم جايين هكا، ديريها لهم، ديريها لولادك، ديريها لعائلتك، راني متاكدة غادي تنال اعجابهم وتفرحي بها. ايام بعد ما طيبتهم كاع الشيرات يا زينتهم هكا. هذا الديكور عجبني، عجبكم ولا ما عجبكمش الشيرات؟ انا عارفه بلي عجبكم. اي حاجة اختكم ساره ديرها تعجبكم نيشان، هيا خلولي في les commentaires. هيا كيما كتشوفوا الشيرات هنا غادي ندير لكم هذيك العفسة باش تسمعوا ديك الخرخاشه، ولا ما كيقولوا الشيرات خرخاشه، هيا تخرخيش هذا كيما حنا نقولوا. كيما كتشوفوا انا راني نقلع في الزيتون، هيا نتوما تسمعوا غالياتي، هي نسكت خليكم تسمعوا. هيا الشيرات نقول لكم نتمنى منكم ديروا لنا like والاشتراك غالياتي، ما تنسوش وتفعلوا الجرس وتبارطاجوا لي فيديوهات تاعي باش العائلة تاعنا تكبر. فضل ربي سبحانه فضلك. شفتوا كي جات خاوية، جات خاوية ومعمره ومفرمجه، يا وغير ديريها وعينيك مبلعين، راكي تقاريها نوضي ديريها. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله.